بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لوليه والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، موضوعنا في حلقة اليوم الإخلاص. الإخلاص هو أن تكون العبادة لله وحده، لا يراد بها سوى وجهه. قال الله تعالى في كلامه المجيد: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فالإخلاص هو أساس قبول العمل، وبدونه يكون العمل مردودا. والمؤمن الصادق يخشى الرياء ويجتهد في تصفية نيته ويرجو ثواب ربه فقط. إن شاء الله العزيز في الحلقة القادمة سنتكلم عن التواضع وكيف يرفع المرء به عند الله.